بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونسأل الله أن يحيي قلوبنا وقلوبكم بالإيمان، وأن يشرح صدورنا وصدوركم بذكر الحنان المنان جل جلاله. أحبابي أيها الفضلاء، إن كان من شيء يذكر فإن المؤمن يفرق بمثل مفارقة هذه الملتقيات المباركة التي فيها سمع فيها الآية والحديث، بها انشرح صدره، الأرض تذكره والسماء تذكره، والله يوم القيامة سبحانه وتعالى يجعل ذلك بإذن الله له شهودا. وفراق الأحبة أمر عسير يكاد الفؤاد له أن يطير، ولكن هذا قضاء القدير، وإنا نرضى بحكم الخبير. نعم، أرض لامست جباه الطاهرين، لحق أن تحزن على مفارقة هذه الجباه التي سجدت فيها، ولكن هذا بأمر الله وقدرته. فأسأل الله أن يجمعنا وإياكم في جنة عدن، وقبلها في ملتقيات إيمانية كهذه الملتقيات. مرحبا بالشيخ دكتور علي الشبيلي، أستاذ السنة في كلية أصول الدين بالرياض، جزا الله الشيخ خيرا وأثابه ورفع قدره وأعلى منزلته. الشيخ ليس مثلي أن يعرفه لكم، فقد عرفه علمه وطرحه ودوراته وبيانه للناس ودعوته، فجزاه الله خيرا وأثابه. الشيخ يتحدث معكم هذه الليلة بعنوان يحيى الطموح، ولا شك أن صاحب ذاك هو صاحب السبق فيه. أترك المجال للشيخ وفقه الله وسدده وإياكم، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. يحيى الطموح. لا قيمة للحياة أن يعيشها الإنسان بلا طموح. الطموح إذا دخل في قلب الإنسان وعاش معه وأكل وشرب كان لهذه الحياة قيمة. هذا الطموح الذي نتحدث عنه أيها الإخوة يبدأ مع الإنسان في صغره، ولا يتوقف أبدا حتى يلقى الله تعالى. ففي ليلة من الليالي كان أبو مسلم الخرساني على فراشه وهو ابن 10 سنين، يتحرك على الفراش لا يكاد ينام، فتراه أمه فتقول له: ما لك يا بني، لم لا تنام؟ قال: يا أماه، همة تنطح الجبال وهو ابن 10 سنين، ولكنه كانت همته عالية، فأصبح كما يقول عنه الذهبي في السير أحد ملوك الأرض. يقول ملوك الأرض 4: ذو القرنين ونبوخذ نصر، ثم ذكر منهم الثالث وهو أبو مسلم الخرساني. منذ صغره والطموح يتجلجل في داخل صدره، لم يتوقف أبدا، ولم يرضى بالدون، لأنه لا يرضى بالدون إلا دني. أما أصحاب الهمم العالية فإن نفوسهم عالية محلقة في السماء. في إحدى الأسواق أيها الإخوة كان بائع بلونات يبيع البلونات، فمر عليه شاب أسود لا يزال طفلا صغيرا، فقال له: يا سيدي لو أنك أخذت بالونا أسود فهل سيطير؟ فقال له ذلك الرجل: نعم يا بني، بالطبع سيطير، فالذي يجعله يطير ليس لونه، ولكن ما بداخله هو الذي يجعله يرتفع. إن هذه القصة وإن كانت رمزية إلا أنها رسالة مهمة جدا لكل واحد منا أحبة الكرام، وهو أن الإنسان إنما يرتفع بهذه الحياة وينال المراتب العليا بما يملكه من قدرات وإرادة وعزيمة وهمة وإيمان، وليس بماله ولا نسبه ولا شهاداته ولا غير ذلك من الأشياء. إنما هي الهمة إذا دخلت إلى قلب الإنسان صنعت منه شيئا كبيرا في هذه الحياة. ولهذا قالوا: من علت همته
طال همه. والناس أحبة الكرام على صنفين: صنف أبطال وصنف يصفقون الأبطال، وكل إنسان يجعل نفسه في المكان المناسب له. فالناس إما أن يكونوا أبطالا وإما أن يكونوا مصفقين لهؤلاء الأبطال، وكل إنسان ينبغي أن يحرص أن يكون بطلا في هذه الحياة، وأن يسجل اسمه في التاريخ، وأن لا يكون نكرة فيه، وأن يكون له عمل صالح يفخر فيه في الدنيا والآخرة. دعوني أحلق بكم في أول هذا اللقاء معكم أحبة الكرام لنستقرئ تاريخنا العزيز، ولننظر لتلك الصور الرائعة المشرقة حتى نجدد عهدا بأولئك الأفذاذ، ثم نحاول أن نتشبه بهم إن لم نكن مثلهم. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في ترجمة محمد بن الهائم المصري، يقول: ولاحظوا أيها الإخوة هذه العبارات العجيبة التي وصف بها هذا الرجل. يقول عنه الحافظ ابن حجر: كان إماما في الفقه والعربية والحديث والنحو، حفظ القرآن وهو صغير، ومهر في كل هذه العلوم، ومهر في جميع هذه العلوم. ثم قال عنه: وكان حافظا للقرآن حسن الصوت به، يصلي بنا في شهر رمضان، وكنت قد قرأت أنا وإياه متنا للشافعية على أحد مشايخنا، وكان حسن الأخلاق دمثها. الآن هذا الحافظ ابن حجر إمام من الأئمة في كتب التراجم والجرح والتعديل، يصف هذا الشخص. ثم يقول الحافظ ابن حجر بعد أن ذكر هذه الأوصاف الرائعة: إمام في الفقه والعربية والحديث والنحو، وألف مصنفات وخرج لنفسه ولغيره، وحافظ للقرآن الكريم، ويصلي بالناس في شهر رمضان. ثم قال الحافظ ابن حجر في آخر هذه الترجمة: عوضه الله الجنة، مات وهو ابن 18 سنة. 18 سنة يصنع هذا المجد، لم ينتظر أحدا يدفعه من الخلف، لم ينتظر شخصا يقول له لا بد أن تحفظ كذا وأن تقرأ كذا، لم ينتظر أحدا يقول له إن الدورات المناسبة لك هي هذه الدورات، ولكنه رأى أو في نفسه نفس همامة، لم يرضى بالدون أبدا، بل سعى أن يكون شيئا له وزنه في هذه الحياة. يقول المترجمون لمحمد بن القاسم: محمد بن القاسم أحبة الكرام انظروا ماذا قالوا عنه: فتح زنبور، ثم أرمائيل، ثم حاصر الديبر، ثم بسمت، ثم الرور، ثم فتح جميع أقليم الهند والسند. كل هذه المدن التي فتحها، انظر لتلك الدولة الكبيرة الضخمة، كانت من آثار محمد بن القاسم. ثم يقول عنه: كل هذا وله 17 سنة. 17 سنة أحبة الكرام، انظر ماذا فعل هذا الشخص. ولهذا قال حمزة الحنفي فيه: إن المروءة والسماحة والندى لمحمد بن القاسم بن محمد، ساس الجيوش ل17 حجة، يا قرب ذلك سؤددا من مولدي. البخاري أحبة الكرام ألف مؤلفاته وهو ابن 18 سنة، وحفظ كتب ابن المبارك ووكيع وعمره 16 سنة. أحمد بن الفرات لقب بالحافظ وله 18 سنة. أبو اليمن زيد بن الحسن الكندي قال عنه الذهبي: حفظ القرآن وهو صغير مميز، وحصل له ما لم يحصل لأحد من قبله، يعني من 8 قرون. توفي هذا الرجل حافظ الذهبي سنة 748، يقول: وقد تيسر له ما لم يتيسر لأحد من قبله. قرأ القرآن بالروايات 10 وله 10 أعوام، 10 أعوام وهو يقرأ القرآن بالروايات 10. وقد يظن ظان أن هذه القصص في الخيال، وأنها لأناس توفرت لديهم أشياء معينة من الذكاء والحفظ والنباهة، وليس لديهم من الترف الموجود الآن، ولم تشغلهم تقنية ولا غير ذلك. فخذوا هذه القصة التي أعرفها وأعرف الشيخ المشرف عليه. فهناك أحد الطلاب الآن هو في المرحلة المتوسطة في السنة الثانية من المتوسطة، يحفظ القرآن الكريم كاملا، ويحفظ صحيح البخاري وصحيح مسلم وسنن الترمذي وسنن أبي داود وسنن النسائي وسنن ابن ماجه، وهو الآن في مسند أحمد وسينتهي منه قريبا. ابن أحبة الكرام 14 سنة يحفظ القرآن كاملا، ويحفظ الكتب 6 كاملة، ويضيف عليها مسند أحمد. هذا الكلام ليس في القرن الرابع ولا الخامس ولا السادس، إنما هو في زماننا المعاصر. ولا غرو أيها الأحبة، فإن هذا هو شأن تاريخنا كله. ولهذا نحن بحاجة في هذه الليلة أن نعيش هذا الطموح، وأن نجدد هذا الطموح، وأن نرسل هذه الرسائل المهمة لشبابنا لكي يعيشوا حياة جديدة، بعيدا عن الترف، بعيدا عن ضياع الأعمار والأوقات، بعيدا عن ضياع الدنيا كذلك والآخرة.
إن العوامل المشتركة أحبة الكرام التي تجمع بين الناجحين بين أصحاب الطموح مجموعة من العوامل أذكر بعضها. أما أولها فإن أغلب أصحاب الطموح والذين حققوا نجاحات في الحياة كانت أول قضية جوهرية تجمع بينهم هي الظروف الصعبة. يقول أحد المفكرين إن القاسم المشترك بين مليونيرات العالم ليست الوراثة ولكنها الطفولة البائسة. كم نسمع كثيرا من الشباب يقول ظروفي صعبة، رزقي شحيح، لم أحصل على مؤهل علمي، لم أصل إلى مرحلة جامعية، ليس لدي شهادات كمبيوتر، ليس لدي دورات، إلى غير ذلك من العبارات التي نسمعها من شبابنا. والسؤال الذي يطرح نفسه: هل ستنتظر حتى تتحسن ظروفك؟ هل سيأتيك هذا الرزق على طبق من ذهب ثم يأتي إليك؟ هل ستأتيك الوظائف العالية والناس ذهابا وإيابا إلى تلك الشركات والمؤسسات والقطاعات الحكومية والأهلية يبحثون عن شيء من الوظائف وغيرها؟ هل ستأتيك هذه الأشياء إلى بيوتك، إلى بيتك؟ هل سيتغير رزقك؟ هل سيزيد راتبك وأنت في داخل بيتك؟ هل ستتحسن معلوماتك وشهاداتك وأنت جالس في داخل بيتك؟ لا وألف لا أحبة الكرام. ولذا نظر اثنان من قضبان السجن فرأى أحدهما نجوم السماء ونظر الآخر إلى وحل الطريق. فالناس أيها الأحبة هم بحسب أفكارهم، بحسب نظرتهم إلى أنفسهم، فمنهم من ينظر إلى نجوم السماء وهو في شدة الألم والضيق، ومنهم من ينظر إلى وحل الطريق. محمد حسن من أسرة فقيرة، أمي لم يكمل دراسته بسبب فقر أهله، فوصل فقط إلى المرحلة الابتدائية ولم يكملها كاملة، ثم بعد ذلك اشتغل في مخرطة في إحدى البلدان العربية، ثم انضم إلى نادي الكاراتيه. وفي يوم من الأيام عرض عليه أحد الخواجات في ذلك البلد كما يقول هو بنفسه، عرض عليه أن يذهب إلى ألمانيا ليتعلم هناك، ليتعلم الخراطة وأشياء أخرى من الصناعات. ولكنه عندما قرر أن يذهب إلى ألمانيا تذكر أن عليه تجنيد في ذلك الجيش، وهو في بلاد عربية تلزم الإنسان بأن يجند 3 سنوات، فدخل إلى التجنيد. ولما خرج من التجنيد أراد أن يسافر إلى ألمانيا فلم يجد قيمة التذكرة، ثم ذهب بعد ذلك بعد أن جمعت أمه جميع ما في داخل البيت من أثاث وذهب وغير ذلك واشترت له تلك التذكرة، ثم انطلق إلى ألمانيا. لا يتقن العربية بشكل صحيح ولا يعرف لغة أجنبية مطلقا. فلما وصل إلى ألمانيا قابل أحد الأشخاص العرب هناك وقال: اكتب لي العبارات التي أحتاجها في حياتي اليومية من أكل وشرب وغير ذلك. وفعلا كتب له تلك العبارات، ثم بدأ هذا الإنسان يطور نفسه ولم يستسلم أبدا لواقعه المر الأليم، ولا لواقع أمه، ولا لبيته الذي يعيش فيه، ولا للأسرة التي ينتمي إليها. فماذا حصل أحبة الكرام؟ بعد سنوات قليلة أصبح هذا الرجل يتحدث 5 لغات أجنبية، ثم اليوم هو يدير شركة ناجحة في القاهرة، ثم هو بطل في الملاكمة في تلك البلاد، ورجع أيضا إلى بلاده. إنه الطموح الذي لم يجعل أبدا حاجزا من حواجز هذه الحياة والظروف الصعبة التي مرت عليه بأن تجعله يستسلم لذلك المكان. ولهذا كان مراسلا ب3 ريالات في المنطقة الشرقية. سافر من الرياض وذهب إلى المنطقة الشرقية، ولم تكن لديه إلا بضع سنوات في المرحلة الابتدائية، فذهب إلى أرامكو ولم يجد إلا وظيفة مراسل ب3 ريالات فقط. وفي يوم شديد الحرارة في تلك الأماكن أراد أن يشرب من برادة موجودة في داخل أحد الأقسام، فدخل يشرب من تلك البرادة، فلما أراد أن يرفع الكوب إلى فمه إذا شخص على رأسه ويقول: ضع الكوب، هذه البرادة للمهندسين فقط لا يشرب منها أنت وأمثالك. فوضع الكوب بكل حسرة وألم، ولكنها كلمة هزت جوارحه في الداخل، فلم يرضى أبدا أن يكون شخصا عاديا. فبدأ بالدراسة الليلية حتى حصل على الشهادة الثانوية، ثم انتقل بعد ذلك إلى أمريكا فأخذ البكالوريوس في الهندسة، ثم أخذ الماجستير في الجيولوجيا، ثم أصبح بعد ذلك حاصلا على هذه الشهادة، ثم رجع إلى شركة أرامكو فأصبح رئيس قسم، ثم رئيس شعبة، ثم رئيس إدارة، ثم أصبح رئيسا لأرامكو، ثم هو اليوم وزير البترول والمعادن
في السعودية وهو المهندس علي النعيمي. بدأ بأشياء بسيطة وسهلة ولم يستسلم لظروفه، وكانت 3 ريالات هي التي تعيشه، ولكن كلمة واحدة من أحد أولئك الأشخاص أحرقت قلبه، فلم يرضى أبدا أن يكون شخصا عاديا. وأقدار الله تعالى تجري، وعندما يتولى شركة أرامكو يأتي نفس المهندس الأمريكي يطلب إجازة من المهندس علي النعيمي. فلله دره، ولله در من سار على درب العلا والطموح ولم يتوقف ولم يرضى أن يكون شخصا عاديا أبدا. إذن أول قضية تواجه الناجحين هي الظروف الصعبة، وكم من أشخاص أيها الإخوة هذه الظروف الصعبة صنعتهم وأخرجتهم رجالا. أما القضية الثانية فهي البيئة المحبطة أو البيئة المحبطة. الوسيلة الوحيدة أحبة الكرام التي تجنبك انتقاد الناس هي ألا تعمل شيئا ولا تقول شيئا ولا تكون أي شيء، باستثناء أن تبقى منتظرا موتك. إن كثيرا من الناس تتحرك ألسنتهم فقط، أما أن تتحرك ألسنتهم بالخير الآخرين فهذا قليل. وكم من إنسان أحبط بعبارة قالها أحد الأشخاص فدمر طموحه وهمته العالية وأصبح شخصا عاديا رضي بالدون، وللأسف الشديد كل من بدأ مشروع حاولوا تحبيطه أولئك الناس. فاعلم يا صديقي، اعلم يا أخي الكريم أنه ليست هناك أرض خالية من المثبطين، ولن تكون أبدا. يقول غاندي في عبارة مشهورة له، يقول عن مسيرة نجاحه وكيف كان يتعامل أعداؤه معه، وانظر لهذه القاعدة. هذه القاعدة سوف كما جرت عليه سوف تجري علي وعليك وعلى كل إنسان يريد أن يحقق طموحا في هذه الحياة. أما إذا رضي أن يكون مثل عامة الناس فلن تستمع لمثل هذه العبارات أبدا. يقول غاندي عن نفسه، يقول كيف كان يتعامل أعداؤه معه، قال لاحظوا معي هذه العبارة: يتجاهلونك لا يرونك شيئا، ثم ينتقدونك، ثم يحاربونك، ثم ماذا يحصل؟ ثم تنجح. إذن هذا ما يحصل من الناس. إن رأوا إنسانا متميزا يريد أن يثبت اسمه في سجل الطامحين وأصحاب الهمم العالية يبدأون بتجاهله وعدم الانتباه له، ثم بعد ذلك يبدأون بمحاربته وانتقاده بعبارات قاسية، ثم يحاربونه حتى يصلوا أحيانا إلى إقصائه من المكان الذي هو فيه، ولكن في آخر المطاف ثم تنجح. والعبرة أحبة الكرام هو في من ينجح أخيرا. ولذا لا تجلس مع المثبطين أبدا، فإنهم لا خير فيهم. واحذر أن تتكلم عن أحلامك وأن تتحدث عن أحلامك أمام لصوص الأحلام. ثم إن سمعت بعض العبارات مثل هذه العبارات فقابلها بروح التحدي إذا كنت تريد أن تحقق شيئا مميزا. الصفة الثالثة أو من العوامل المشتركة بين الناجحين رفض الواقع. يحكى أن مدينة من المدن كان يحكمها شخص، وفي ليلة من الليالي كان في هذه المدينة نهر فسقط فيها طاعون الجنون، فكان الناس من شرب من هذا النهر يصبح مجنونا، فشرب أهل المدينة من النهر فأصبحوا مجانين، وأصبحوا يتحدثون بلغة خاصة بهم ولا يكاد يفهم عليهم أحد. فماذا حصل أيها الإخوة؟ قال الأمير لتلك البلدة: أيها الوزير، لقد أصبح الناس كلهم مجانين. قال: أيها الأمير، حتى زوجتك شربت البارحة من النهر وأصبحت مجنونة. قال: أين الحراس؟ أين كانوا؟ قالوا: حتى الحراس شربوا من النهر وأصبحوا مجانين. فقال: ائتيني بالطبيب لعله يعالجها. قال: حتى الطبيب أصبح مجنونا. فقال له: أحكم مدينة من المجانين؟ قال: لا أيها الأمير، فإنهم يقولون أنهم أعقل الناس، وإنما أنا وأنت المجنون، أما هم فهم العقلاء الذين يتحدثون بلغة مستقلة بينهم وهكذا. فماذا قال الأمير عندئذ؟ قال: اعطني كوبا من نهر الجنون ولنكن مجانين مثلهم. إنه من الخطأ أن توافق الناس في سيرهم وفي حياتهم وفي طبائعهم وفي طريقة حديثهم. ترى أشخاصا أصدقاء لك فتنهج مثل نهجهم. لما هذا؟ يتخرج الإنسان من المرحلة الثانوية ويربط مستقبله بزميله الذي دخل إلى تخصص هو لا يحبه، ولكنه لا يريد أن يفارق ذلك الزميل، ويعيش في طيات هذا الشخص
وللأسف الشديد ارفض واقعك ولا تستسلم لذلك الواقع، وأثبت اسمك فعلا في سجل أصحاب الطموح والعظمة. يشبه صوته، هكذا يقولون الناس عنه، يشبه صوته صوت الضفدع. وإذا سمعته حتى في هذه الأيام وقد استقال في الأسبوع الماضي، يشبه صوته صوت الضفدع. هل تعرف قصة هذا الرجل؟ هو رجل غربي ولكن قصته عجيبة. كان فقيرا معدما، عمل كل وظيفة يمكن أن يتصورها الإنسان، باع الجرائد عند إشارات المرور، ثم بدأ بمسح أحذية الناس، ثم بدأ في البحث عن العمل. وفي يوم من الأيام وجد عملا، ولكن ما هو هذا العمل؟ إنه مغسل لأرضيات إذاعة CNN. فدخل إلى CNN وبدأ بغسيل هذه الأرضيات. وفي يوم من الأيام تأخر المذيع، وكانت النشرة على الهواء مباشرة. والنشرة CNN من النشرات المهمة على مستوى العالم، ليست على مستوى أمريكا فقط. وإذا بهذا الشخص صاحب الإذاعة يقول لصاحبنا هذا أو لهذا الرجل: لما لا تلقي نشرة الأخبار؟ فدخل وهو لم يفكر يوما ما أن يكون أمام تلك الكاميرات، وفعلا ألقى نشرة الأخبار. فاكتشفه صاحب تلك القناة بأنه رجل مميز وإذاعي من الدرجة الأولى، ويصبح هذا الرجل اليوم من أغنى أغنياء العالم ومن أغنى المذيعين في العالم، ويتقاضى في السنة، وهو الشخص الآخر بعد أوبرا نيفري. فأوبرا نيفري تتقاضى في السنة أكثر من 40 مليون دولار وهي مذيعة فقط. أما هذا الرجل وهو لاري كينغ يتقاضى 10 ملايين دولارات غير نسبته في الإعلانات. بسبب ماذا؟ بسبب أنه لم يستسلم أبدا ولم يرضى أن يكون دونا. بل خذوا هذه القصة العجيبة. ففي جامعة الخرطوم وعلى بوابة الجامعة هناك شخص يدعى عثمان. هذا الشخص كان على البوابة، وفي يوم من الأيام زاره أحد الزملاء، فدخل عثمان إلى مدير الجامعة وكان هذا الشخص موجودا عنده، وحدثني هذا الشخص عن عثمان مباشرة. عثمان كان بوابا، عنده المرحلة الابتدائية فقط، يرى طلاب الجامعة في كل يوم يحملون كراساتهم الجامعية وكتبهم. ففي يوم من الأيام قال: حتى متى سأستمر بوابا؟ فأكمل المرحلة المتوسطة والثانوية ودرس في جامعة الخرطوم، ثم حصل على مرحلة الماجستير. ثم حدثها صاحبي هذا وهو الآن في مرحلة الدكتوراه، فقال له: سأحدث الناس بقصتي. قال: لا، أرجوك لا تحدثهم حتى أنتهي من مرحلة الدكتوراه. وهو بواب أحبة الكرام، لكنه رفض واقعه. ومن يقرأ اليوم في كتب التراجم والكتب وغيرها يعرف رجلا في دمشق اسمه عمر رضا كحالة. عمر رضا كحالة هذا كان يصلح الشاي في مكتبة الظاهرية، يصلح الشاي في أيام الشيخ الألباني وغيرهم، ولكنه لم يستمر على صنع الشاي، بل بدأ بتعليم نفسه في داخل المكتبة حتى أصبح شخصا له شأن. انظر إلى كتابه أعلام النساء 5 مجلدات، معجم المؤلفين 10 مجلدات، وهو كان صاحب شاي فقط أحبة الكرام، لكنه لم يرضى أن يكون دونا ورفض واقعه. أما أعجب هذه القصص التي مرت علي ورأيت صاحبها فهو خلدون الأحدب يعمل في شركة تقنية في دبي. هذا الرجل يتقاضى راتبا عاليا جدا في برامج الحاسوب، ويمكن أن تدخل إلى أي موقع من مواقع الإنترنت وتدخل هذا الاسم لترى هذا الشخص يتقاضى كما ذكرت لكم راتبا عاليا، وهو مبرمج كبير ويشار إليه بالبنان في علم البرمجة، وهو مشلول شلل رباعي ولا يتحرك فيه فقط إلا ذقنه فقط ولسانه عندما يتكلم مع أمه. انظر لهذه الصورة. في الأسبوع الماضي عملوا معه مقابلة كانت من أعجب المقابلات في إحدى القنوات العربية. هذا رجل رفض الواقع الذي يعيش فيه. لا تجعل الواقع يكبلك. هناك مجموعة من الناس للأسف الشديد إذا جلست معهم وجدت أن أكثرهم يتطلعون إلى أن يكونوا في وضعية أفضل. أيضا تجد بعض الأشخاص غير راضين عن القرية التي ولد فيها ويتمنى لو ولد في مدينة كبرى. هناك ناس يتمنون لو كانوا آباءهم أثرياء فينشأوا في أسر مرفهة. هناك بنات متضايقات من أشكالهن وألوانهن وهناك. والخطأ أحبة الكرام في هذا كله أن الظروف والأوضاع أبدا لا تجعلك
إنسانا هزيلا ضعيفا، بل يمكن أن تجعلك شخصا مميزا. ونرى أناسا أحبتي الكرام في أسر مترفة وغنية وعاشوا في ظروف جيدة، ومع هذا هم مخفقون في دراستهم ولم يحصل لهم أي طموح في هذه الحياة. إذن ارفض واقعك، لا تجعل الواقع يكبلك بأنك ليس لديك شهادة عالية أو من أسرة فقيرة. لا تجعل هذا الواقع يجعلك إنسانا ضعيفا هزيلا، بل لتكن إنسانا مميزا. ثم اعترف بهذا الواقع ولا تتهرب منه لكي تعرف جوانب القصور والنقص الموجودة لديك، فتبدأ بعد ذلك بتطويرها. استعن بالله ولا تستسلم. من المميزات أو من العوامل المشتركة التي جمعت بين الناجحين، وهو العامل الرابع، التجول بين المهن المختلفة. بعض الناس وللأسف يريد أن ينطلق مباشرة إلى الهدف الذي يصلح له ثم يبدع فيه. لا، إن أكثر الناجحين في هذه الحياة قد تجولوا في مهن مختلفة، فباعوا في يوم من الأيام الكروسين والكاز، ثم بعد ذلك باعوا الفحم، ثم باعوا التمر، ثم أصبح اليوم هو من أغنى أغنياء السعودية بعد أن بدأ بداية بسيطة، ولا يكاد رجل من الحاضرين إلا وله حساب في ذلك البنك. ما الذي جعله غني؟ لقد تجول في مهن مختلفة. إن من يبحث عن وظيفة تحت مكيف بارد وفي مكتب فارغ، ثم بعد ذلك يريد أن يكون شيئا في هذه الحياة، فإنه يتمنى شيئا لا أصل له. الحياة أحبتي الكرام ليست ثابتة، وأولئك الذين لا يستطيعون تغيير حياتهم هم سكان المقابر أو المجانين. ولهذا ما يناسبك قد لا يأتيك من أول مرة. في أول حياتك اعطي نفسك فرصة أن تتجول في أكثر من مهنة وفي وظائف مختلفة حتى تتعرف على قدراتك ومهاراتك وميولك وغير ذلك. ولهذا أسهل طريقة لمعرفة المهنة المناسبة لك هي مراقبة نفسك في الاهتمام بتفاصيل الشيء. إذا رأيت نفسك تتوق إلى معرفة تفاصيل بعض الأشياء فاعلم أن نفسك تصلح في هذا المكان. المهم ألا تستسلم، المهم أيضا ألا تثبت على شيء واحد وتظن أن هذا الشيء هو مصيرك إلى نهاية الحياة. إني رأيت وقوف الماء يفسده إن ساح طابا، وإن لم يجري لم يطب، والأسد لولا فراق الأرض ما افترست، والسهم لولا فراق القوس لم تصب، والشمس لو وقفت في الفلك دائمة لملها الناس من عجم ومن عرب. إذا بدأت أخي الكريم في اتخاذ الطريق الصحيح ورأيت المكان المناسب لك، فاحرص على مجموعة من الأشياء هي من صفات أصحاب الطموح والعظمة. من صفات أصحاب الطموح والعظمة لكي يكونوا هكذا: أولا أنهم لهم وجه واحد لا يتلونون. إن أخطر شيء في الحياة أن يكون للإنسان 20 وجه في العمل، وجه مع أصدقائه، وجه في الاستراحة، وجه مع زوجته، وجه مع بقية الناس. ما أجمل أن تعيش في الحياة بوجه واحد ليحصل لديك في داخلك استقرار نفسي وراحة داخلية. ولهذا يقولون في الحكم: من عاش بوجهين مات ولا وجه له. ومن صفات العظماء أحبتي الكرام وأصحاب الطموح أنهم يعرفون ماذا يريدون وكيف يصلون. لا يكفي أن تجري، يجب أن تصل أيضا. هناك بعض الناس يجرون في هذه الحياة لكن إلى أين لا يدرون. تمر عليهم أعمار طويلة، تسأل الإنسان عن عمره فله 45 سنة، ما هو أثره؟ ما الشيء الذي قدمه في هذه الحياة؟ ما البصمة التي جعلها على الأقل على مستواه الشخصي، فضلا عن أسرته وأولاده وزوجته وغير ذلك من الأشخاص؟ من الخطأ الكبير أحبتي الكرام أن يبقى الإنسان في مكانه دون أن يعرف ما هو هدفه. حدد هدفك في هذه الدنيا، ماذا تريد أن تحقق؟ اعمل خطة لهذا الأمر حتى تصل إليه. العظماء أيها الأحبة، العظماء أناس يحافظون على مبادئهم ويناضلون من أجلها ويموتون بسببها، ولا يضحون أبدا بمبادئهم من أجل الدنيا. أخطر شيء في هذه الحياة أن يبيع الإنسان مبادئه من أجل غرض من أغراض الدنيا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله لو وضعوا القمر في يميني والشمس في يساري على أن أترك هذا الدين طرفة عين ما تركته. حافظ على مبدئه صلى الله عليه وسلم، ولهذا لم يستسلم. إن أصحاب الطموح وناس لهم مبادئ يعيشون من أجلها ويموتون من أجلها. في يوم من الأيام خرجت امرأة كانت مهتمة بالأيتام، وكانت قيمة على قسم الأيتام.
فذهبت إلى خباز بجوار ذلك المركز الذي ترعى فيه أيتامها، وكل يوم كانت تأتي لتأخذ منه شيئا من الخبز لأولئك الفقراء. فجاءها قال لها الرجل: كل يوم تطلبين خبزا، ثم بصق في وجهها، فما كان من تلك المرأة إلا أن مسحت ذلك البصاق على وجهها، ثم قالت: هذا لي، فماذا للأيتام الموجودين في داخل المركز؟ إنها لم تتنازل عن مبدأها مع أنها قد أهينت، وهذا ما نريده من كل إنسان. إذا آمن الإنسان بقضية معينة لا يتنازل أبدا عن تلك المبادئ التي يعيش لها. من الخطأ الذي يرتكبه بعض الناس أنه لكي يحقق هدفا معينا يتنازل عن أشياء من دينه هو، فتجده يهذب شخصيته. أقصد أنه يتنازل عن بعض المبادئ الشرعية من أجل أن يرضى عنه ذلك المدير. كم استغربت عندما دخلت إحدى المؤسسات وكان مديرها صاحب لحية كبيرة، وكان كل الموظفين كذلك، فلما خرج ذلك الرجل واستقال وذهب جاء شخص غير ملتحي، فأصبحوا كلهم مثل ذلك المدير. ما أسوأ هذه الحياة التي تباع فيها المبادئ من أجل عرض من أعراض الدنيا. العظماء أيها الإخوة لا يقلدون، لأن التقليد عندهم جريمة ورذيلة، بل هم أصحاب قيم ومبادئ وإبداع وتميز، ولا يكونون عالة على غيرهم. فلا ترى شعورهم أو ملابسهم قد قلدوا فيها أمما أخرى من أمم الأرض. في البيت الأبيض في يوم من الأيام استضاف أحد الرؤساء مجموعة من المزارعين، فلما دخلوا إلى داخل القصر اتفق المزارعون وقالوا: نحن لا نتقن طريقة الأكل في داخل هذا القصر البيت الأبيض مع الرئيس، فدعونا ننظر كيف يفعل هو فنفعل مثله. فلما جلس وضع المنشفة على مقدمة بدنه حتى لا يسقط عليه شيء، ثم أخذ بعد ذلك السكين والشوكة، ثم بدأوا في الأكل وهم يطبقون مثل ما يفعل هذا الإنسان. وفي أثناء الأكل أخذ ذلك الرجل صحنا، ثم وضع فيه مجموعة من قطع الخبز، ثم وضع عليه حليبا، ففعل المزارعون مثله، فأصبح لدينا كم صحنا بعدد أولئك المزارعين. وبعد أن انتهى من هذا الصحن وهذه الخلطة التي وضعها من الخبز والحليب، أخذ ذلك الصحن ووضعه لقطة كانت جالسة تحت كرسيه. فابحث عندئذ في ذلك القصر عن قطط بعدد المزارعين. إن التقليد أيها الإخوة وتتبع أولئك الضعفاء الذين هم في الحقيقة ضعفاء وأناس ليس لديهم مبادئ ولا قيم ولا دين يردعهم، لا شك أن هذا ضعف عند بعض الأشخاص. العظماء حبة الكرام لا يحتقرون أنفسهم ولا يستصغرونها. لا تحتقر نفسك يوما ما، خاصة أنك مسلم. افتخر بأنك مسلم. من له رب مثل ربنا الرحيم، ونبي مثل محمد صلى الله عليه وسلم، وكتاب عظيم مثل هذا القرآن، هل يحتاج بعد ذلك إلى وسائل أخرى ليفخر بها؟ يكفينا فخرا مثل هذا الأمر. ولكن أين شبابنا الذين يعرفون حقيقة أنفسهم وقيمتهم وقدرهم في هذه الدنيا، وأنك إنسان عظيم؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله لهدم الكعبة حجرا أهون على الله تعالى من قتل إنسان مسلم. هذا قدرك عند الله تعالى، فلا تهن نفسك أبدا. العظماء أيها الإخوة يحرصون على العلم والثقافة وبناء النفس والعقل، ولذا يقولون في الحكم: إن الله إذا استرذل عبدا زهده في العلم. إذا أردت أن تعرف إنسانا قد استرذل فعلا في هذه الحياة فانظر إلى علاقته بالعلم. هل له قراءة؟ هل لديه ثقافة؟ هل لديه اطلاع؟ أم أنه شخص عادي؟ أين القراء اليوم من أولاد المسلمين؟ أين الكبار الذين يقرؤون فيكونون قدوات في داخل المنزل؟ أين الكتاب الذي يتحرك في داخل بيوتنا؟ رواية واحدة في بريطانيا تترجم إلى 60 لغة ويطبع منها 350 مليون نسخة، وبلاد المسلمين فيها 45 مليون طفل يطبع لهم في السنة 422 كتابا فقط. بل أيها الأحبة، أصدرت هيئة اليونسكو تقريرا تقول بأن متوسط قراءة الطفل في العالم العربي 6 دقائق في السنة فقط. 6 دقائق. فأي مهزلة تعيشها كثير من المجتمعات للأسف الشديد. لقد غاب الكتاب عن حياتنا،
وأصبحنا نعيش فقط يعيش أطفالنا مع البلاي ستيشن بأنواعه 3 و4 إضافة إلى مواقع إنترنت ومتابعة قنوات فضائية وغيرها. ولهذا أصبحت ثقافتنا ضعيفة حتى على مستوى القدوات. ولذا من يتقدم يتقادم، ومن لا يتجدد يتبدد. ولا تظن أبدا بأن تخرجك من الجامعة قد أصبحت لديك شهادة مفتوحة بأنك إنسان مثقف مطلع، ما لم تطلع في كل يوم ساعة أو ساعتين في قراءة واطلاع وبحث في كتب، ناهيك عن مسألة البحوث وغيرها. من أعجب الأشياء التي رأيتها هي البحوث في اليابان. فالطلاب في المرحلة المتوسطة في اليابان يعطونهم بحوث ليتعلموا كيفية البحث. رأيت عناوين البحوث فذهلت، وكنت أقارن بين تلك العناوين وبين ما يحصل لطلابنا في الجامعات والأسف. البحوث في المرحلة المتوسطة، ثاني متوسط وثالث متوسط، أثر الحرب العالمية الثانية على اليابان. البحث الثاني الصراع بين العالم الغربي واليابان. للمرحلة المتوسطة يعطون هذه البحوث، ونحن طلابنا في الجامعة يبحث لهم ويكتب لهم ويفهرس لهم، ولم يبقى إلا أن يناقش عنهم للأسف الشديد. بل إن البحوث تأتينا في أثناء القراءة 10 الصفحات الأولى بخط، وال10 الصفحات الثانية بخط، وال10 الصفحات الثالثة بخط، والفهارس بخط الشغالة في داخل المنزل. فأصبحت حياتنا فعلا فوضى حتى في نواحي علمية والأسف الشديد. أين العلم اليوم في زماننا؟ أين البحوث؟ أين مراكز البحوث؟ أين نوادي القراءة في داخل الأحياء؟ أين نوادي القراءة في داخل المدارس؟ أين الكتاب الذي يعيش مع الابن لحظة بلحظة؟ في المدارس البريطانية يعود الشاب في آخر الأسبوع بقصتين كاملتين يقرأهما، واحد يقرأها بمفرده والأخرى يقرأها مع والديه في داخل المنزل. هل نملك أيها الإخوة في بيوتنا مكتبات كما نملك مطابخ؟ كم ندفع أموالا على المطابخ بجميع الأجهزة الكهربائية المميزة والرائعة، فضلا عن المأكولات التي نأكلها في داخل هذه المطابخ؟ كم سندفع أموالا عند قدوم شهر رمضان وقد لا نشتري كتابا واحدا للاستعداد لشهر رمضان إلا من رحم الله؟ لهذا يصعب أن ترى كيسا فارغا يوما ما منتصبا. دائما الأكياس الفارغة تبقى في مكانها. ولهذا يقول ابن الجوزي رحمه الله: ومن نكد الدنيا أن تجلس في مجلس يتحدث الناس فيه بشيء وأنت لا تتقنه ولا تحسنه. هذه من نكد الدنيا بلا شك. ولهذا كانت ملوك الفرس إذا غضبت على عاقل وعالم حبسته مع جاهل. من صفات العظماء وأصحاب الطموح أنهم لا ينسون الآخرة أبدا. فنحن عندما نطلب طموحا فإن الأساس لدينا هو رضا الله تعالى والحرص على الجنة وابتغاء مرضاته سبحانه وتعالى. ولهذا شتم رجل عمر بن عبد العزيز، شتمه، فقال له عمر بن عبد العزيز: والله لولا يوم القيامة لأجبتك. انظر لهذه النفسية العظيمة. العظماء أيها الإخوة أناس يصبرون ويتلذذون بالصبر، لأنهم علموا أن العذاب في سبيل المجد عذب. ولهذا قالوا في الحكم: لا بطل من غير جروح. لا يمكن أن تجد بطلا من غير جروح، بل ستجد جروحا نفسية وجروحا أحيانا جسدية، ولكن من يصبر هو الذي يتلذذ في الأخير بإذن الله. العظماء ينبذون الترف. الطموح والترف لا يجتمعان أبدا إلا في قلة من الناس قد ييسر الله عز وجل لهم هذا. ولكن عندما ينبذ الإنسان الترف ويبتعد عن الراحة ويتعب مع نفسه فإنه سينال بإذن الله تعالى أشياء كثيرة. ما قتل الأسود في الفلوات مثل الإكثار من أكل اللحوم. ولهذا يقول الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه: كلما ترفه الجسد تعقدت الروح. العظماء أيها الإخوة لا يقفون في أماكنهم، لأن الإنسان يتعب أكثر ما يتعب وهو واقف في مكانه. العظماء أيضا وأصحاب الطموح يحبون الخير للناس كلهم. لقي الأصمعي أعرابيا فقال له: ما أطول عمرك؟ يعني عمرك طويل، كيف أصبحت هكذا؟ قال: تركت الحسد فبقيت. العظماء وأصحاب الطموح
أناس متواضعون. فالكبر والذل توأمان متلاصقان، ولا ينتف ريش الديك إلا إذا نفشه. فالإنسان إذا كان متواضعا بارك الله له في علمه وعمله، أما إذا كان متكبرا فإن هذا العلم لا بركة فيه ولا حياة أيضا فيها بركة. العظماء أحبة الكرام لا فراغ لديهم، ولهذا قالوا عمل يجهد خير من فراغ يفسد. وآخر هذه الأشياء العظماء يتجنبون موانع العظمة الخمسة، يقولون للعظمة موانع خمسة: أولها الكسل، وثانيها حب النساء، وثالثها انحطاط الصحة، ورابعها الاشتياق للوطن، والخامسة الإعجاب بالنفس. أعيدها: موانع العظمة خمسة: أولها الكسل. أمة محمد صلى الله عليه وسلم تكره الكسل، لا كسل في حياتها أبدا، هذا هو الأصل. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: بورك لأمتي في بكورها، فأخذها صخر الغامدي فأصبح من كبار التجار في ذلك الزمان. ثم حب النساء، فمن تعلق قلبه بامرأة عاش مع تلك المرأة، ومن تعلقت أيضا بشاب وأصبحت حياتهم في الحب والعشق والغرام وغرف الشاتات والمسنجر والبلاك بيري والرسائل وغيرها، لا يمكن لهؤلاء أن ينبلوا في هذه الحياة. فالعشق دمار للإنسان، محطم لهمته وطموحه وحياته في هذه الدنيا. انحطاط الصحة أيضا، ولهذا اهتمت الشريعة بقوة الجسد. الاشتياق للوطن، وإنما يريدون الغربة، كلما تغرب الإنسان كلما استفاد بإذن الله تعالى. الفقر في الوطن غربة، والغنى في الغربة وطن. فالإنسان إذا تغرب لا شك أنه يستفيد فائدة كبيرة. ثم الإعجاب بالنفس هي أحد الأشياء التي ينبغي الإنسان أن يبتعد عنها. من الأمور المهمة الإقدام. من أراد أن يكون صاحب طموح فليكن مقداما ولا ينتظر. في إحدى القرى تحكى قصة رمزية أن هناك نبع يأتي فيه ملك مرة واحدة في السنة، فإذا جاء هذا الملك وسقط الإنسان في تلك اللحظة التي جاء فيها ذلك الملك فإنه يشفى من جميع أمراضه ويطول عمره. واشتهر هذا عند الناس. وفي يوم من الأيام مر رجل غريب عن تلك المنطقة، فوجد شخصا قد دل رجليه في ذلك النبع وهو جالس في مكانه. قال: ما تنتظر؟ قال: يقولون أنه ينزل ملك فيفعل كذا وكذا، وأنا أنتظر مجيئه ثم أدفع بنفسي. قال: منذ كم سنة أنت في هذا المكان؟ قال: أنا منذ 38 سنة في مكاني. قال: لما لا ترمي نفسك؟ قال: ما جد أحد يدفعني من الوراء. الإقدام، كن رجلا مقداما مبادرا. ما أسوأ التخوف، كم طارت فرص بسبب هذا الخوف. إذا غامرت بشرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. واعلم يا أخي بأن الحياة فرص، الذي يسرع هو الذي يقتنصها بإذن الله تعالى. سبقك بها عكاشة. الحياة فرص، اقتنص هذه الفرصة، خذها، استفد منها، طور نفسك فيها، وهكذا. الفرصة في الحياة الجامعية ليست كالفرصة بعد الحياة الجامعية. الفرصة في أثناء التدريس قد لا تكون بعد التقاعد. ومن أخطر الأمور التي يفعلها بعض الناس أنهم ينتظرون ساعة الصفاء، فهم يربطون حياتهم بعد أن يأخذوا حجا مبرورا، يريدون أن تتغير حياتهم، أو يأخذوا عمره، أو يتزوجوا فتاة قد حلموا بها، أو عندما يتقاعدوا، أو عندما ينتهوا من بناء مسجد وغير ذلك. نربط حياتنا بتصرفات قادمة لا ندري هل تحصل لنا أو لا تحصل. كم من إنسان فعلا ربط حياته بساعة قادمة وبشيء مجهول في هذه الحياة. بل بادر يا أخي، إذا جاءت الفرصة فاقتنصها، إذا هبت رياحك فاغتنمها، فإن لكل خافقة سكون. من الأشياء التي أريد أن أنبه عليها هنا: لا تنتظر، وانتبهوا معي لهذه القضية يا أحبة الكرام، لا تنتظر تقدير الآخرين لك، سواء القريبين أو البعيدين. ننتظر في بعض الأحيان إذا عملنا عملا أن يرضى عنا الناس، وأن نسمع عبارات ثناء ومدح، وأن تأتينا رسالة شكر بعد عمل نقوم به أيا كان هذا العمل. لا تنتظر مثل هذا الأمر أبدا، فإن كثيرا من الناس إنما يكرمون بعد تقاعدهم، بعد أن يعملوا 20 سنة أو 30 أو 60 سنة يكرمون ذلك التكريم. الباحث
عن رضا جميع الناس باحث عن الشقاء الدائم. ولهذا يقول أحد الحكماء: أنا لا أملك مفتاحا للنجاح، ولكن مفتاح الفشل هو رغبتك في إرضاء جميع من حولك. ويقول سفيان الثوري رحمه الله: من عرف نفسه لم يضره ما يقول الناس عنه مدحا أو ذما. ولهذا كفاك صراخا وعويلا، كفاك قولك لماذا لا يقدرون الناس، لماذا يصرون على تجاهلي، اجعلهم يعترفون بك ولكن من خلال أفعالك. يعجبني بعض الأشخاص الذين يعملون بصمت وبهدوء ولكنهم يثبتون اسمهم في التاريخ ويسجلونه، وهذه أسماء كثيرة في هذه الحياة. لا تزال صورة في ذهني لم أنسها. في عام 1415 ذهبت إلى روسيا، وفي تلك البلد هناك منطقة تسمى سيمفروبل، فيها مجموعة من المسلمين القادمين من سيبيريا. فلما ذهبت وزرت تلك المنطقة كان مفتيها من فرقة ضالة يقال لها الأحباش، ولم يكن للمسلمين صوت إعلامي آنذاك، لا كتب مترجمة بلغتهم ولا إذاعة ولا شيء. فكانت هناك جريدة توزع أسبوعيا، جريدة مميزة، ولا زلت أحتفظ بأعدادها. فقال لي الأخ الذي استضافنا هناك في تلك البلد، قال: دعني أذهب أنا وإياك لأريك كيف تصدر هذه الجريدة. فذهبت وتفاجأت. دخلت إلى شقة في أحد الأدوار في عمارة طويلة هناك. فلما دخلنا إلى الشقة استأذنا على المسؤول عن هذه الجريدة التي تنشر الخير وتنشر الصلاح وتنشر دين الله تعالى. فوجدت امرأة عجوزا عمرها أكثر من 60 سنة، هي التي تعد المقالات وهي التي تطبعه وهي التي تنشرها بعد ذلك وتوزعها على الأماكن العامة. 60 سنة ولكنها بذلت شيئا ولم تنتظر أحدا أن يشكرها من الناس. ولا أدري أهي حية في هذه الساعة أم ليس حية، ولكن الله عز وجل لا ينسى لها ذلك الفعل أبدا. استكمل المشوار حتى النهاية. لا تبدأ شيئا وفي منتصف الطريق تتوقف. لا تبدأ طلب العلم سنة ثم بعد ذلك تبدأ وتبرد. لا شك أن لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، لكن لا تبرد، لا تهدأ، بل حاول أن تكون همتك دائما متوقدة ومتأججة حتى تحصل على ذلك الهدف. تريد أن تحضر رسالة ماجستير أو دكتوراه، ابدأ فيها، ضع لك خطة متى ستنتهي من الفصل الأول والثاني والثالث والرابع، وانظر إلى نفسك في آخر يوم وأنت تناقش تلك الرسالة. إذا أردت أن تكون طالب علم لا تتوقف بأن تحفظ فقط منظومة هنا ومنظومة هنا ثم بعد ذلك تنتهي، لا، بل استمر في هذا العلم حتى ترى الصورة النهائية الجميلة الرائعة التي تريد أن تصل إليها. ولهذا بعض الناس ينهار في أول مشوار حياته وطموحه بسبب أمرين. أما الأول فهو الانبهار بالأضواء بعد إنجازات بسيطة. فيبدأ الإنسان مثلا في محاضرات أو مشروع دعوي أو نحو ذلك، فيبدأ الناس يمدحونه فيرضى بهذا القليل ويقول ما دام وصلنا إلى هذه المرحلة إذا لا داعي أن نستمر في هذا الأمر، فقد نجحنا في هذا المشروع وننتقل لمشروع آخر. وأيضا من الأمور التي تمنع الإنسان من الاستمرار فقدان الأمل في غد أفضل، فهو يرى أن هذا هو أكثر شيء يمكن أن يؤديه وأن الغد لا يمكن أن يكون جميلا. ولهذا يا أخي الكريم تأكد أن الصراع بين الماء والصخرة يكون دائما النجاح فيه للصخرة أو للماء، بل للماء، ولكنها ماذا؟ تواصل تلك النقط حتى تتحول تلك الصخرة إلى شيء آخر. من الأشياء التي ننبه عليها أحبتنا الكرام: كن إنسانا منظما. النظام والجمال هما شيء من ديننا أحبتي الكرام، وإن الله جميل يحب الجمال، والكون كله مبني على نظام دقيق لا مكان للفوضى فيه. هل شخصياتنا شخصيات منظمة أو شخصيات فوضوية؟ نحتاج في بعض الأحيان في بيوتنا أن نستدعي جهات لتبحث معنا عن كرت التطعيم لأحد أولادنا، لأن حياتنا فوضى للأسف الشديد. تنتهي الرخص واستمارات وتفصل الكهرباء ويفصل الجوال ويفصل الهاتف الثابت. لماذا؟ لأن حياتنا فوضى ولا نبادر في حياتنا
أولا بأول، ناهيك عن ترتيب شؤوننا الشخصية. هل لدينا خطة الآن على مستوى السنة القادمة، السنة الدراسية؟ هل لديك أنت أخي الكريم، والكلام أيضا موجه لنفسي، هل لديك أنت خطة لأولادك في السنة القادمة؟ ماذا سيحققوا؟ ماذا سيقرأوا؟ ماذا سيطلعوا؟ أي الكتب سيعرفوها؟ ما هي القيم التي ستغرسها فيهم في داخل البيت؟ للأسف الشديد نجد أن حياتنا والأسف فوضى إلا من رحم الله. لهذا الشخصية المنظمة دائما تنجز الأعمال في أوقاتها بيسر وسهولة، منضبطة في كل شيء وغير مرتبكة في المواعيد، الشعور بالراحة والسعادة لكونه شخص منتج يرتقي بنفسه كل يوم، قراءة، حفظ، زيارات، قلة النسيان لأعماله، ترتيب الأولويات في حياته، التوازن بين دوائر الاهتمامات الشخصية سواء نفسه أو منزله أو عمله أو نحو ذلك. والأجمل من هذا تنمية حاسة الذوق والإحساس بالجمال. حياة الفوضى على مستوانا كآباء كمربين تنتقل لأولادنا، تنتقل لزوجاتنا. لا بد أن تكون بيوتنا أيها الإخوة الكرام بيوت جميلة ورائعة. إذا أردنا أن نحقق شيئا في هذه الحياة فلنحرص أن نكون أناسا منظمين. من بعض الصور الموجودة في مجتمعنا التي تدل على نوع من الفوضى التأخر في المواعيد، مرور أوقات على الإنسان لا يدري ماذا يعمل فيها، فقدان مستند مهم في اللحظة المهمة، الفوضى العارمة لمنازلنا، التأخر في إنجاز الأعمال، القلق والاضطراب، الملل والسأم وعدم الاستمرار في العمل. ولهذا يا أخي الكريم خطط وقتك، اجعل خطتك مكتوبة بين يديك في كل يوم خذ ورقة ضع فيها أهم أعمالك في هذا اليوم. اختر مكانا هادئا عندما تريد أن تكتبها، فبعد صلاة الفجر من أجمل الأوقات لإدارة وقتك. ماذا تريد أن تعمل في هذا اليوم؟ اختر مكانا هادئا تكون الكتابة في أول النهار أو قبل النوم، اجعلها مكتوبة في ورقة واحدة، راجعها بين فترة أخرى، لا تدعها رهن الذاكرة. واليوم الجوالات قدمت لنا خدمات كثيرة يمكن أن نستفيد منها. إذا أردت أن تحافظ على وقتك فتعلم لا. إذا أردت أن تكون سعيدا فتعلم لا. أنت لست سائق باص تذهب مع من شاء ويذهب معك من شاء أيضا، بل لك وقتك المحترم المقدر. فليس كل ما جاء شخص إلى ذلك الشخص قال تذهب معنا قال أذهب معكم، هذا يحطم عليك أحلامك ولا يوفر عليك وقتا أو لا يوفر لك وقتا مميزا. اجعل أعمالك المهمة في وقت الذروة من يومك. عند العمل ركز على مهمة واحدة ولا تشتت ذهنك. دائما التركيز مهم في حياتنا، لا تتشتت. العوام يقولون صاحب الشغلتين كذاب وصاحب الثلاث حرامي. اللي عنده 1000 شغلة ما يمكن أيها الإخوة. كن شخصية ليزرية. الشخصية الليزرية إذا جئنا الآن بمصباح ليزري يكون نقطة واحدة فقط في السقف، أما الكشاف المصباح يكون كل شيء. نحن في كثير من الأحيان لا نركز ولهذا لا ننتج. ركز على هدف معين فحققه وابدأ بأهداف صغيرة واستجد أنك توفق بإذن الله تعالى. ولهذا يقولون في المثل الليبي يقولون مضاغة وصفير ما يجينش. يقولون في ليبيا وفي المغرب العربي عندهم هذا المثل، يقولون مضاغة وصفير ما يجينش. ما يمكن تصفر وتأكل علك مرة واحدة، يا تأكل علك يا تصفر. إذا أردت أن تكون إنسان صاحب همة وطموح فركز على شيء وأنجز ذلك الشيء وضع له خطة، واجعل خطتك دائما مكتوبة أمامك، لا تجعلها في مكان بعيد عنك، بل اجعلها في داخل البيت وأمام أيضا ناظريك إما في الكمبيوتر أو في مجلسك أو في غيرها من الأماكن. احذر مضيعات الأوقات كالنوم الكثير والأكل الطويل والاجتماعات الطويلة سواء عند الاستراحات أو عند الأبواب، النقاشات غير المفيدة، المشاوير غير النافعة، المكالمات الهاتفية، الاستحمام الطويل، وسائل اللهو إلى غير ذلك. لقد رأيت اتصلت مرة على أحد الإخوة بعد صلاة الظهر أريد أن أهاتفه فقالوا لي في دورة المياه، فاستمريت أتصل عليه من بعد الظهر حتى أذن العصر وهو لا يزال في دورة المياه، فما أدري ما يعمل. وإلى الآن هذا لا يزال سرا أجهله. إنسان يجلس 3 ساعات في داخل دورة المياه، لو فيه وسخ الدنيا كلها لنظف هذا الماء في ساعة واحدة، ولكن بعض الناس لعلهم يستمتعون في داخل ذلك المكان. احذر التسويف، فإنك إن عجزت عن عمل يوم فأنت عن عمل 2 و3 و4 أعجز. أيضا عود نفسك على الترتيب والتقيد بالأعمال. استفد من أوقات الانتظار.
هذه تسمى الأوقات المشروقة، عندما تكون عند الإشارة في أي مكان اقرأ يا أخي، عندما تكون في انتظار في مستشفى في معاملة في إحدى المؤسسات خذ معك كتابا دائما يكون معك. وكتاب الجيب بحمد الله كثر الآن في بلادنا، وهو قد بدأ في القاهرة ثم انتقل المغرب العربي ثم انتقل بعد ذلك إلى البلاد العربية. تذكر أن المهام المفتوحة لا تنتهي أبدا. إذا أردت أن تكون إنسان مميز اجعل مهامك واضحة. ماذا تريد في هذا الشهر؟ تريد كذا، حدد هذه المهام. تريد أن تحقق 1 2 3 4. أريد أن أقرأ كتابا فقه الائتلاف، أو هذه أخلاقنا، أو أقرأ أحسن مربي في العالم، أو أطفال عبد الله عبد المعطي، أو فن تربية الأولاد لمحمد سعيد مرسي، أو أقرأ كتاب كيف تكون مجنونا، أو غيرها من الكتب. هذا مو مطبوع إلى الآن ترون، بس هذه من ضمن الكتب التي ذكرت. لكن إذا أردت أن تكون قارئا أن تكون مميزا ضع لك خطة واضحة البداية والنهاية. أما مهام مفتوحة تقول أريد أن أقرأ كتب التفسير، لن تقرأها إلى قيام الساعة. لكن ضعها على أرض الواقع. دائما الأهداف إذا بقيت في الرأس فهي أماني، لكن إذا نزلتها على أرض الواقع أصبحت حقائق. وبأرض الواقع بكتابة مكتوبة، هذا الكتاب 100 صفحة سوف أقرأه في شهر، في كل يوم كذا وكذا. كل عمل يحتاج إلى 5 دقائق أنجزه الآن. لو أننا أغمضنا أعيننا الآن واتجهنا إلى سياراتنا فانظر ماذا في داخل السيارة من الأوساخ. فهناك علبة عصير من شهرين موجودة تحت مرتبتك، وهناك قرطاس سندويتش من أيام العمل قبل الإجازة تحت مرتبتك. أما إذا بحثت في داخل البوك الموجود معك فستجد أشياء عجيبة. ومن الأشياء المضحكة والغريبة أنه عندما نقف عند الصرافات يقول هل تريد إيصالا؟ فنكتب نعم، فيحتفظون الناس بإيصالات لا يقرؤونها إلى أن يدخلوا قبورهم ولا يستفيدوا منها، لأننا نحن لسنا أناسا منظمين سنعرف ماذا يدخل في رواتبنا وماذا يخرج منها وكم الهلالات التي تذهب فيها، لنكن واقعيين أحبتي الكرام. أما أن الإنسان يحمل نفسه بأشياء لا فائدة منها فهذا الأمر غير صحيح. أيضا من الأشياء أحبتي الكرام أدر منزلك باحتراف. الجمال ليس فقط على مستواك الشخصي، بل الجمال ينطبق على البيت كله، على سيارتك، على حوشك، على بيتك، على غرفة نومك. كل حياتك مرتبة. يعجبني بعض الإخوة عندما تدخل بيته تجده قمة الترتيب، وله صبورة في داخل البيت يجعل أعماله فيها، تذكير لأولاده ببعض الأمور، حياة مرتبة جميلة. الابن يبقى أيضا بعد ذلك بترتيب. ادخل إلى غرف أولادهم انظر لملابسهم بأي طريقة. أما تدخل بعض البيوت فإن الملابس داحس والغبراء في داخل البيت، وإذا أرادوا البحث عن شيء يحتاج إلى الاستنجاد بالدفاع المدني حتى يخرج بعض الأشياء. حياة فعلا نوع من الفوضى الذي لا يمكن أن ننجح أبدا في حياتنا ما لم فعلا ندير أوقاتنا بشكل كبير ومميز. سد منافذ الهروب على نفسه. في بعض الأحيان أحبتي الكرام، في بعض الأحيان نكون في عمل جاد، وفي أثناء جلوسنا نتابع يأتي برنامج مثلا فنذهب لذلك البرنامج. هذا من منافذ الهروب الخطيرة. أحيانا قد تقرأ في كتاب جاد وإذا بمجلة لأحد أولادك بجوارك، مجلة طفولية، فنبدأ بقراءة المجلة ونترك المغني. ثم بعد ذلك نريد أن نكون مميزين في هذه صعوبة كبيرة إلا ما شاء الله. آخر هذه الأشياء أحبتي الكرام أقول لا تتأخر أيا كان عمرك صغيرا أم كبيرا. أعرف شخصا لدينا في الحي وعملت مع ولده مقابلة. أما الشخص هو كبير في السن عمره 80 سنة. عملت مع ولده مقابلة أمام الناس في شهر رمضان في السنة الماضية بعد انتهاء صلاة التراويح، وسألته عن والده، وكان والده قد حفظ القرآن وهو صغير لا يزال في المرحلة الابتدائية. ثم قلت له والدك الآن كيف علاقته بالقرآن وهو كبير في السن عمره 80 سنة؟ قال والدي كل يوم يقرأ ختمة و10 أجزاء، في كل يوم ختمة و10 أجزاء، وهو ابن 80 سنة. فكيف ماذا نقول لله تعالى يوم نقف بين يديه وليس في صحائفنا إلا ختمة أو ختمتين وإلا بعض الصور التي نقرأها بين فترة وأخرى. كنت مشرفا على حفل تخريج حافظات دور نسائية في مدينة الرياض، وفي أثناء الحفل كان هناك تكريم للمرأة الحافظة. كانت امرأة حافظة يعني مميزة في الحقيقة في حفظها وفي تجويدها أيضا،
وكرمت هذه المرأة وكانت هي الأولى على دفعتها، وحافظ حفظ متقن، عمرها 99 سنة. أنا لا أقول لكم هذا عن خيال، والله هذا الحفل كنت أنا أحد المشرفين عليه. 99 سنة وحافظ القرآن، وجاءت بأحفادها على المنصة وهم حافظون لكتاب الله جل وعلا. أين نحن أيها الأحبة؟ أين نحن من هذه الصور المشرقة؟ أنا أعلم بأن من الموجودين إن لم يكن أكثرهم لديهم نجاحات كبيرة، لكن نحن نريد أن نحقق أشياء أكثر بإذن الله تعالى. إذن لا تتأخر ودعك من أحلام اليقظة، فالمخفقون في حياتهم هم أكثر الناس خيالا، فهم يدعون أنهم قادرون على جلائل الأعمال، وأنهم سيتحفون الناس بكتاب جديد أو اختراع عظيم، وأنهم يملكون من القدرات والمواهب ما لا يملكه غيرهم. عقولهم مفعمة بالمشاريع الجميلة والنيات الطيبة والأحلام اللذيذة، ولكن لا عمل. لا تشعر نفسك بالنقص، فليس أكثر تدمير للإنسان من الفقر المعنوي، ليس الفقر المادي أبدا. مهما كان الناس فقراء ماديا وليس في دخولهم إلا 2000 ريال أو 3000 ريال، لكن ليس المشكلة الفقر المادي، المشكلة في الفقر المعنوي. ندرس طلابنا في الجامعة فنرى الفقر المعنوي في وجوههم، يشعرون بنوع من الاحتقار لذواتهم، ولهذا لا يحققون ذواتهم في مجتمعهم. ليس هناك شخص ناقص، هناك شخص أقل من شخص في جانب معين أو مهارة. لا تحزن على ما فات، وانظر للمستقبل نظرة تفاؤل وبناء، فما بقي فيه خير كبير لحياتك. ثم لا تنتظر ساعة الصفاء، فكثير من الناس يؤخرون كثيرا من أعمالهم بانتظار ساعة الصفاء، الساعات الفارغة تماما والظروف الخيالية واللحظات الخالية من أي عمل، وهذه للأسف قليلة الحصول، وإن حصلت فلفترة وجيزة جدا، ولكن الصحيح هو العمل ولو كان نصف ساعة. أما في آخر هذا اللقاء فأختم لكم بهذه القصيدة لأحد العظماء في تاريخنا، كان عظيما بكل ما تعنيه الكلمة، فحسده الخليفة وأمر بصلبه فصلب أمام الناس. فلما صلب جاء أحد الشعراء فقال فيه هذه القصيدة الرائعة الجميلة التي قال الخليفة: ليتني أنا صلبت وقيلت فيه علو في الحياة وفي الممات، لحق أنت إحدى المعجزات، كأن الناس حولك حين قاموا وفود نداك أيام الصلات، كأنك قائم فيهم خطيبا وكلهم قيام للصلاة، مددت يديك نحوهم احتفاء كمدهما إليهم بالهبات، ولما ضاق بطن الأرض عن أن يضم علاك من بعد الوفاة، أصاروا الجو قبرك واستعاضوا عن الأكفان ثوب السافيات، لعظمك في النفوس لأنك عظيم، لعظمك في النفوس تبيت ترعى بحراس وحفاظ ثقات، وتوقد حولك النيران ليلا، كذلك كنت أيام الحياة، ركبت مطية من قبل زيد علاها في السنين الماضيات، وتلك قضية فيها أناس تباعد عنك تعيير العداة، ولم أر قبل جذعك قط جذعا تمكن من عناق المكرمات، أسأت إلى النوائب فاستثارت، فأنت قتيل ثأر النائبات، وصير دهرك الإحسان فيه إلينا من عظيم السيئات، وكنت لمعشر سعدا فلما مضيت تفرقوا بالمنحسات، غليل باطن لك في فؤادي يخفف بالدموع الجاريات، ولو أني قدرت على قيام بفرضك والحقوق الواجبات، ملأت الأرض من نظم القوافي وبحت بها خلاف النائحات، ولكني أصبر عنك نفسي مخافة أن أعد من الجنات، وما لك تربة فأقول تسقى لأنك نصب هطل الهاطلات، عليك تحية الرحمن تترى برحمات غواد رائحات. هذا رجل أيها الإخوة مات وبقي وقيلت فيه هذه القصيدة وأثبتت في التاريخ لأنه رجل عظيم. وصدق الشوكاني حينما قال: لا يرضى بالدون إلا دني، فرحمة الله عليه، فإنها من العبارات القوية التي قالها الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى في كتابه نيل الطلب. ومن أقوى العبارات التي قرأتها في هذا المجال هي عبارة لأبي نعيم الأصبهاني رحمه الله تعالى، فإنه قال ينصح طلابه، قال لهم: من كانت همته ما يدخل في بطنه كانت قيمته ما يخرج من بطنه. فالإنسان الذي همته شيء عالي تكون قيمته شيء عالي. ولهذا يقول ابن القيم: همة الكساح دلته في جب العذرة. الكساح هو الذي يأخذ أكرمكم الله ما يدخل في البيارات وغيرها من قاذورات الناس، يقول لأن همته دنيئة فإنه
أصبح يبحث فقط عن هذه القاذورات. ولهذا أختم لكم بهذه القصة الجميلة الرائعة التي ذكرت في تاريخ الأندلس لمحمد بن عبد الله عنان. يقول أن هناك رجل 3 أشخاص كانوا حمالين في الأندلس، وإذا يعملون من بعد الفجر إلى صلاة المغرب، فإذا انتهوا من صلاة المغرب شربوا الخمر فسكروا حتى الفجر، ثم بدأوا حياتهم من شرب للخمر ومن العمل في الحمالة في داخل الأسواق. وفي ليلة من الليالي زاد عليهم العيار وأصبحوا في الدور 5 والعاشر وال40. فقال أحدهم للآخر: دعونا نتمنى. فقال الأول: أتمنى أن أكون خليفة للمسلمين في الأندلس. فقال صاحبه: خليفة للمسلمين؟ إن حصلت عليها اعطني قصرا وجواري وخدما. ثم قال الآخر: إن حصلت وكنت خليفة للمسلمين فلتضربني ولتجعلني على دابة تدور بي في الشوارع. وتمر السنين ويترك مهنة الحمالة ويذهب إلى الجندية ويصبح رئيس الجند ويموت الخليفة، وبعد موت الخليفة يرث ملكه طفل صغير. ومن قوانين تلك البلد أنه إذا مات الخليفة وورث طفلا صغيرا فإن من يتولى الحكم هو رئيس الجند، ويتولى هو رئاسة الجند، ويصبح من أكبر خلفاء المسلمين في الأندلس، ويلقب بالمنصور، واسمه محمد بن أبي عامر. من حمال إلى خليفة للمسلمين في الأندلس. فما أجمل الهمم وما على الهمة. وإذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. ولم أرى في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. شكر الله لكم حسن استماعكم وأنصاتكم. الله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. الطموح كلمة يرغبها صاحب كل همة، لا شك أنها سهلة على من وفقه الله عز وجل إلى ذلك، وأسأل الله أن يرزقنا وإياكم هذه الهمة العالية. شكر الله للشيخ وأحسن له وأجزل له المثوبة والعطاء على هذا الطرح الإيجابي المبارك، ونسأل الله أن ينفع بما قال وبما سمعتم، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد. أبهى السياحية، أبهى الدعوية، أبهى السياحية، أبهى الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هيبة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبهى الدعوية، أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هيبة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبهى الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي
أو أفكار غربية. خيمة أبها السياحية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.